خل تسمع الشمات من واثق اشقال، لو تصفى مرة وياي ما خلى رجال، لو تصفى مرة وياي جا هسه طقيت، وافتح مضيف شيوخ وبالقهوة دقيت، افتح مضيف شيوخ واشتري الجكسار، وانطي ورق للناس عالتحكي كبار، وانقل صوان كبار ومفطح نصب، ونهلب الخطار ونقل له طب. اذا الشيخ اشتراها وصارت ويا المال، غير الخلف كون يعلم العمال، والله بلوى. اذا الشيخ اشتراها وصارت ويا المال، يا شيخ انا اللي اعرفه ثايه، اخو انت ما تروح تشتريها بفليساتك، احط لي انا دله وما ادري شنو هاي، واعزم فلان وعلان وطمعه وكذا وهذه، والله نصر الشيخ. لا عم الله وكيل، الشيخ عم ثايه من اب وجد وهذا. المهم الكلام من البعيد. اذا الشيخ اشتراها وصارت ويا المال، غير الخلف كون يعلم العمال، اذا خلصها بس بالقيل والقال، انت ابني وحبيبي وما يمسك ضيم، حكيك كذب كله وبيه ماك افعال. الشيخ شيخ المال يخرب، او ثايه وما دقوقه، ثايه وما دقوقه، شيخ المال يخرب. تقول اني اسولف وانا شاعر المكلوم، تذكر مكان كان بين قلط وحياك، ووقف على.